اذا جيتوا لكربلاء للزيارة وتريدون مطعم مرتب وقريب من الامام، تعالوا شوفوا هذا المطعم، ومن اقدم المطاعم اللي انفتح بشارع التربية، مطعم زاد الخير. ونبديها بالاكل. هذا النفر شلون سعره؟ هذا 3.5 بالسفري، ابيض، برياني وباقله. تمن مندي على اصوله يمني، مندي الدجاج هنا هذا كله سعره 14,000. قيمة نجفيه، فاصوليا خضره، هاي الفاصوليا طوينيه، شوف ليها شلون ثخينه. هاي القيمة على الطريقة النجفيه. هي لحم العجل، تبسي طبقات، بوتيته. الدجاج العراقي ذبح يوم بيومه. دجاجه سفري، هاي ضيافة ويا الدجاجة وتخميره خاصه. تخيلوا كل هذا تشوفوه ب 13,000 دينار. اللحوم مالتهم هي عراقيه. مختوم من وزارة الصحه. وهاي تكه غنم، كيلو الكباب سعره ب 25,000، شيء مرتب يرفع به الراس. واهم فقره هو الخبز الحار اللي يجيكم من تنور الطين ويا الكباب او ويا الاكل، وعندهم مقبلات كلش طيبة. اول ما تقعدون راح ينزل لكم الشوربة، وبعدها تعال خل اراويكم مندي اللحم اليمني شلون يتفلس. مندي احترافي، هذا القوز العراقي، اللحمايه ورديه، هاي العصفوره، دجاج عراقي هنا يمشي الصدر مالته ترى، تجيكم خبزه معدله. هاي بس بكربلاء تلقون هيك كباب. هذا ماعون طماطه تاريخي عالمي. ما طول احنا بزاد الخير، ضروري اللبن مالتهم من الدولشة للسيل. عندهم صاله للشباب وصاله للعوائل، طابقين المطعم، والعاب اطفال، وقاعدة مطله على شارع التربية، وتقدرون تجيبون اطفالكم وتاكلون بكل راحة بكربلاء بشارع التربية مقابل التربية، مطعم زاد الخير.